وصلت طلبيتك، وهالمرة طالبة هواية شغلات. ما تنسون تشاركون القناة وتكتبوا لي بال comment، أحب أسمع شنو رأيكم. okay، أول قطعة هو تي شيرت شوية غريب. ثاني واحد أحسه مثل المطبخ، يعني ما أعرف. الفستان حلو، لونه حبيته. هذا شوية شتوي، صح؟ أنا ما أحب الردان القصير. هذا حلو، حبيته، يطلع حلو مع جينز. ال set ما أعرف، حتى ممكن مع حزام تلبسه، حلو، حبيته. أوه، هذا كلش حلو، صيفي، حبيته. هذا غريب، ما أعرف وين لبسه، أحسه مثل طاولة، تحطه على طاولة المطبخ. هذا حلو، الفستان يخبل، ممكن حبيت الوردي، حبيت، ممكن بالبيت تلبسوه. حتى هذا هم حلو، حتى منا منا ما حبيت.